وإن سألوكم عن طبق الملوك قولوا لهم بابا غنوج. ايه رأيكم في الاسم ده؟ تعالوا بينا بقى نشوف بابا غنوج عملنا ازاي. هنعمله بطريقتين جمل جدا. وأول حاجة هنسمي الله بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا لازم نحتاج بتنجان رومي. هجيبه بس أشكه كام شكة كده بالسكينة، هنعمله فتحات بسيطة كده. وبعد كده يا إما هتشويه في الفرن يا إما هتشويه في العين. طيب الأفضل الأفضل إن أنا أشويه على العين. بصراحة بيبقى طعمه خطير، أحسن من الشوي في الفرن بصراحة. وجربوها وهتعجبكوا قوي طريقة إن انتوا تشووه على العين من فوق أحسن ما تشووه في الفرن. طبعا هكون أول حاجة غسلة البتنجان كويس جدا بالمية الجارية، وكمان من الشفاه. والفتحات دي هعملها في كل البتنجان علشان البتنجان الرومي بيبقى كبير شوية، حجمه كبير. فلما تعملي الفتحات دي هيستوي معاكي بكل سهولة وبساطة. طبعا هتقعدي تقلبي البتنجانة كده على كل الاتجاهات لحد ما كلها تستوي. وبعد ما تستوي اوعي تغسليها بالمية. هاتيها بقى حطيها على صينية وابتدي قشريها كده، وبتتقشر بكل سهولة وبساطة. الحروقة اللي بتبقى في البتنجانة دي بتديلها طعم حلو قوي وريحة جميلة، ريحة الشوي بقى. فبلاش تغسليها بالمية علشان تحتفظي بكل النكهات بتاعتها بقى وكل الروايح الجميلة دي. هبتدي بقى بعد ما قشرتها وخلصت الكمية اللي معايا، هجيب السكينة واقطعها. ودي الطريقة الاحسن طبعا ان انتي تقطعيها كده بالسكينة او تهرسيها بالشوكة. لكن فكرة ان انتي تضربيها في الخلاط دي يعني مش كويسة، ما بتبقاش حلوة بصراحة. فان الافضل يعني ان انتي يا تقطعيها بالسكينة كده يا تهرسيها بالشوكة. معايا 3 معالق كبار من الطحينة. والطحينة انا عملتها على القناة وبصراحة خطيرة. وعملتها كمان بطريقتين، خشوا شوفوها هتعجبكم قوي. معايا كمان عصرة ليمونة كاملة كبيرة كده حلوة. ومعايا كمان معلقة كبيرة من الخل. ومعايا بقى حوالي 5 فصوص من الثوم. انا طحنتهم كويس جدا في الهون. ومعايا طبعا حوالي كده معلقتين 3 من زيت الزيتون، يستحسن يعني. طيب لو مش عندك زيت زيتون هتعملي هتحطي معلقتين من الزيت الطعام اللي انتي بتقلي فيه. يعني ده او ده، ده يمشي وده يمشي، بس الافضل طبعا زيت الزيتون. معايا كمان ربع معلقة صغيرة من الملح او حسب الكمية اللي عندك. معايا كمان معلقة صغيرة من الكمون. هسمي الله واقلب تقليبة كويسة جدا كده. وما تحطيش مية علشان القوام بتاعها يبقى تقيل وتبقى حلوة كده تمام. كل ما كان القوام بتاعها تقيل كان احلى بصراحة. هبتدي بقى معايا بقى قرنين 3 كده من الفلفل الاحمر، وزيهم كمان من الفلفل الاخضر. ويستحسن يبقى فيه قرن كده حراق علشان السلطة معاكي تبقى طعمها حلو كده. كل ما كانت الحاجة سبايسي شوية كانت أحلى بصراحة. حطيت كمان حوالي 5 عيدان كده، حطيت الورق بتاعهم من الكزبرة. 5 عيدان من الكزبرة. يستحسن تحطي الورق بس علشان ما يبقاش فيها عيدان كده تمام. هبتدي أجيب كمان البتنجان اللي أنا شويته وهرسته كمان بالشوكة، ما شاء الله خطير. هبتدي بقى أقلب تقليبة بسيطة كده. وبعد كده أقدم البتنجان المشوي اللي هو اسمه بابا غنوج. طعمه حلو قوي قوي بصراحة وريحته جميلة. وبيتاكل بقى جنب جميع المشويات، ايا كان كفتة فراخ، كفتة لحمة، فراخ مشوية. ما شاء الله عليه، يعني قيمة غذائية عالية جدا جدا جدا. وكل طبعا ما تحطي ألوانات كتيرة كل ما الطبق بتاعك يكون مغذي جدا طبعا. هحط بقى شوية من الخضار كده. وكمان هحط رشة من زيت الزيتون. الطريقة التانية بقى هجيب طماطم وفلفل وبصل. هبتدي بقى اشويهم في الفرن. بتبقى تحفة السلطة دي، بتبقى خطيرة. هتشوي الفلفل والطماطم والبصل. هتشويهم في الفرن، هتحط عليهم رشة من الكمون بعد ما يتشووا. وهتحط عليهم كمان
رشة من الملح، وهتحطي عليهم حوالي كده معلقتين من عصير الليمون. هتكوني عصرة ليمونتين حلوين كده، وتحطي العصير بتاعهم كمان. اللهم صل على النبي على الخضار التحفة ده. وهتبتدي بقى ايه تحطي كمان حوالي معلقتين 3 كده من زيت الزيتون. اضربيهم بقى بالشوكة كده كويس جدا. وبعد كده هتحطيهم مع البتنجان اللي هو مشوي. وبكده نكون عملنا طريقتين اجمل من بعض، طعمهم حلو قوي قوي وريحتهم جميلة، وبجد حاجة مغذية جدا جدا، وزي ما قلت لكم قيمة غذائية عالية، ورافع للمناعة كمان. وما شاء الله الألوانات الحلوة دي مبهجة بصراحة، وتفتح النفس إن الواحد ياكل لما يشبع بصراحة. سموا وسبحوا وصلوا، علموا أولادكم الصلاة من وهم صغيرين. من شب على شيء شاب عليه. وتصدقوا برضو من مالكم ومن طعامكم، وحبوا بعض. واحنا بننام مش عارفين اذا كنا هنصحى تاني ولا لأ. وحطوا لي لايك للفيديو، واشتركوا في القناة هتكبر بيكم وليكم. وبكده نكون عملنا طبقين من بابا غنوج. الطبق الاول بالخضار الاخضر، والطبق التاني بالخضار المشوي. وزوقوا اطباقكم كده علشان الحاجات دي بتفتح النفس وبتخلي الاولاد ياكلوا، وهو اصلا فاتح للشهية ما شاء الله يعني. وانا سميته الاسم ده بقى، وعايزاكوا ايه تقولي لي رأيكم ايه. وان سألوكم عن طبق الملوك قولوا لهم بابا غنوج. بجد قيمة غذائية عالية جدا، ورافع للمناعة ومغذي وفاتح للشهية، وده يتقال في شعر من الاخر كده. جربوه، وجربوه بالطريقتين، الخضار المشوي وكمان الخضار الاخضر. بجد خطير، هتعتمدوه ومش هتبطلوا تعملوه. قناة جديدة على اليوتيوب، وأتمنى دعمكم للقناة. وتشوفوا بقى ايه كفتة الفراخ دي كمان على القناة خطيرة، جميلة قوي قوي قوي. انا لسه عاملاها قريب، والفيديو بتاعها نزل على القناة، شوفوها وعلقولي برضو. مع السلامة.